السلام عليكم les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اليوم جبت لكم واحد الشقة زوينة بزاف، المساحة ديالها زوينه، الموقع زوين، الثمن زوين. شنو نقول لكم؟ اجيو نشوفوا l'appartement مع بعضياتنا ومن بعد ندخلوا في تفاصيل اكثر. ودابا نقولوا بسم الله. خوتي، هذا اول بيت في l'appartement. كما كتشوفوا اطلالة ديالو زوينه، المساحة ديال البيوت ما شاء الله كبار. شوفوا ال plafond زوين، الصباغه بلاتينيه، البيبان زوينين، la qualité نتاعهم واعر. كما كتشوفوا، شوفوا ضربوا لي على الصالات، المساحة ديال الصالات واعره، فيها جوج الصالات كما كتشوفوا. اول ما كتدخلوا مع الباب كتلقاو الصالات بيهم بجوج. كما كتشوفوا هذه الصاله الاولى. كما كتشوفوا خوتي، الصاله راه المساحة ديالها زوينه، السرجم تا هو ما شاء الله كبير. كما كتشوفوا، ما تديوش على التصوير، la qualité عندي ديال التصوير عيانه بزاف. مع العلم راه ما كنديرش في الفيديوهات الفوتوشوب، التصاور ديال الفيديوهات كاملين اللي هبطت في القناة راه ما كنديرش فوتوشوب. يعني راه في الواقع فاش تجيو تشوفوا البارتمات راه كتلقاوهم احسن من اللي شفتوهم في الفيديو. ودابا نكملوا، غير قديو معايا. كما كتشوفوا، شوفوا المساحة ديال الصاله قداش ما شاء الله كبيرة بزاف. عاد كنجيو كنلقاو ال séjour كما كتشوفوا دابا. شوفوا ال séjour، ال plafond ديالو زوين. عاد كنلقاو الصاله الثانيه، شوفوا حتى هي كبيرة وزوينه. هذه الطواليت بلديه، بزاف د الناس اللي كيبغيو الطواليت بلديه. شوفوا البيبان نقاوه زوينين. هذا البيت الثاني خوتي في l'appartement. شوفوا السراجم ديال هاد l'appartement كلهم ما شاء الله كبار، حتى البيت زوين وواسع. عاد كندخلوا للكوزينه، انا كنوريكم الكادر. كندخلوا للكوزينه، الكوزينة حتى هي مجهزة، فيها الفران، فيها البوطه، المهم كوزينه زوينة، بلاكارات فيها حتى هي السرجم كبير، بلاصة الثلاجة كما كتشوفوا، بلاصة د الماكينة، البلاكار كاين، البلاكارات زوينين، الجليج ديال الكوزينة زوين. كاينه هاد الدخيله هادي كما كتشوفوا، كنلقاو ال douche و toilette، حتى هو المساحة ديالو زوينة واسع، ب lavabo ب toilette رومية. المهم كما كتشوفوا ديك البليصه راه كنوريكم كما كتدخلوا كتلقاو البيت. المهم هذا البيت الثالث، البيت الثالث في l'appartement. شوفوا تبارك الله المساحة ديالهم كلهم ما شاء الله، المساحة ديالهم كبيرة وزوينين، بالماريو توا فيه البلاكار، المساحة ديالو زوينة. شوفوا البلاكار كيفاش داير زوين، la qualité فيهم زوينة. البارتمات اخوتي كيتواجدوا في رياض الزيتون، الموقع ديالهم زوين بزاف، راهم قرابين للمدينة، قرابين للسبيطار، الجامع حداك، الموقع ديالهم زوين بزاف. اللي باغي معلومات اكثر يتواصل معايا على الرقم غنخليه في الوصف. اللي باغي يجي يشوفهم مرحبا بكم، راه فاش غتشوفوهم في الواقع غتلقاوهم احسن من الفيديو، كنقولها لكم كنأكد عليكم.